لأمر ما لم يذكر التاريخ كثيرا هذه الانتفاضة البطولية التي كتب سكان فاس أحداثها بدمائهم وأرواحهم. فقد حدث بعد فترة وجيزة من توقيع عقد الحماية في 30 من مارس 1912 أن انتفضت مجموعة من العساكر المغاربة على الظلم والتسلط الذي ينوبهم من مدربيهم الفرنسيين، وتحت تأثير إحساسهم القاهر بما كان يدبر لبلادهم من مكائد ليس أقلها فرض الحجر والحماية على البلاد وتهميش السلطان وحمله على التنازل عن صلاحياته. أهلا بكم في حكاية وطن. لم يكن الوزير المفوض الفرنسي بالمغرب رونيو يتصور مقدار الغضب الذي سيخلفه إطلاق الشهب الصناعية من فوق سطح القنصلية الفرنسية بفاس مساء 16 من أبريل لدى ساكنة المدينة، مثلما لم يظن الضابط الذي أخبر طابور قشلة شراردة صباح 17 من أبريل بأنهم لم يعودوا تابعين للسلطان أنه سيكون الشرارة التي أطلقت غضب الجنود المغاربة، فكان ذلك سببا في الثورة التي اشتهرت بأيام فاس الدامية والتي استمرت من 17 إلى 19 من أبريل 1912 وما بعدها. إن الابتهاج الذي كان يشعر به الوزير الفرنسي المفوض بفاس بعد توقيع عقد الحماية في 30 من مارس 1912 لم يكن يشاركه فيه لا سكان فاس ولا سكان المغرب الذين كانوا في مجابهات مختلفة مع القوات الفرنسية الغازية. وفي ذلك يقول الطبيب الفرنسي فريدريك معلقا على توقيع الحماية: عم المدينة القلق والرعب بمجرد ما شاع الخبر الذي كان يراد أن يبقى سريا لغاية 17 من أبريل زمن مغادرة السلطان للعاصمة متنازلا عن العرش، وهو الذي نودي به سلطانا للجهاد. فهل باع أمير المؤمنين قسما من دار الإسلام للنصارى؟ لقد كانت فاس محتلة منذ وصول القوات الفرنسية إلى أسوارها يوم الأحد 22 ماي 1911 لفك الحصار المضروب عن السلطان من قبل القبائل التي كانت تطالب بعزل بعض معاونيه ممن ثبت فسادهم وتعاونهم مع الفرنسيين. بيد أن توقيع الحماية كان له وقع مغاير زاده التنفيذ العملي لقيام الفرنسيين بالشروع في إدارة البلد بإطلاق الشهب وإصدار الضباط أوامرا لعساكر السلطان المرابطة بقصبة شراردة صباح يوم 17 من أبريل 1912 أمرا يوميا يقول بأنه ابتداء من يومه ستصدر أوامر باللغة الفرنسية وسيقتطع ثلثي الراتب من أجل التغذية التي يمنع أن تبقى جماعية بل تصير فردية مع إجبارية حمل حقيبة الظهر أو البردعة لكل جندي. ومن أراد التشكي فعليه بقائد المركز أو الجنرال وليس السلطان، لأن السلطان تنازل عنهم وسيغادر إلى الرباط متنازلا عن العرش ومنعهم من زيارة أمهاتهم. فقبله الجنود بالصفير والصياح وهرعوا لخيولهم وأسلحتهم وصاروا في كوكبات نحو قصر السلطان لاستجلاء الوضع. ففهم ممثلوهم من مقابلته وأعوانه بأن الأمر قد خرج من يده. عاد الجنود الغاضبون إلى ثكنة شراردة فوجدوا مدربيهم الفرنسيين قد استعدوا لمواجهتهم، فتم تبادل النيران مع البعض، بينما البعض الآخر توجه نحو التجمعات والمنشآت التي بها جنود فرنسيين منادين في طريقهم أن الفرنسيين احتلوا البلاد وعزلوا السلطان. فتكاثرت الجموع وتحركت القوة الفرنسية المرابطة خارج الأسوار للانتشار في المدينة، غير أن الثوار سارعوا لإغلاق أبوابها في وجوههم. وفي انتظار وصول القوات القادمة من مكناس والمراكز المجاورة قام الفرنسيون الذين كانوا متواجدين داخل المدينة عسكريين ومدنيين بحمل السلاح وإطلاق النار على المتظاهرين، مما زاد في وتيرة التوتر ومنسوب العداء للفرنسيين الذين كانوا وحدهم المستهدفين من قبل الثوار دون باقي الأجانب، بدليل
أن القتلى كلهم كانوا من الضباط وحامل السلاح. وعندما وصل الجنرال أموني يوم السبت 19 من أبريل مع قوات النجدة هاله الأمر، وأمر بنصب المدافع في ظهر المهراز لتدمير المدينة المجرمة، كما أمر بتدمير ثكنة تامدرت حيث يتواجد بعض العسكر الثائرة وسواها بالأرض، وضرب باب فتوح ومقام ليعلي بوغالب وجهة الطالعة، وشرع في هدم الدور على رؤوس ساكنيها الذين غادروها هائمين تحت طلقات الرشاشات. وكان قد بدأ يوم الاثنين 21 أبريل بإعدام من ألقي عليه القبض من الساكنة والجنود المخزنيين الثوار. وهكذا تم قتل 326 بالمستشفى العسكري المسمى بالمارستان. وصورة القتل أن يقف الجميع صفا طويلا، ثم يحفر الأول حفرة فيقبره الثاني الذي يحفر بدوره حفرة لنفسه فيطلق عليه النار فيدفنه الثالث، وهكذا إلى الأخيرة. ويوم الأربعاء 23 من أبريل قتل 13 آخرين، ويوم الجمعة قتل 9 بعدما ضربوا بالسياطة. كما علق يوم الجمعة منشور موقع من قبل أموان يعلم أن المدينة تحت الحكم العرفي، وأنه يسمح للشرطة بتفتيش المنازل ومنع الاجتماعات وحمل السلاح. وقد وجه مواني كتابا للقائد بالبغدادي جاء فيها بأننا جعلنا داعيرة على أهل فاس قدرها 200,000 ريال لما ارتكبوه من قتل ونهب مفروضة على حماتها كل حسب رواجه، وليكن ذلك عاجلا. كما تم القبض على نساء الأعيان للتحقيق معهم، وتم حشرهن في مقر الحاكم العسكري مع إخلاط الناس الموقوفين والمسلسلين والمقيدين، حيث يبقى الجميع وقوفا من كثرة الازدحام تحت الشمس بلا طعام ولا ماء ولا نظافة. أما أهل فاس جديدة قد جمعوا في قشلة وأغلق عليهم الباب رجالا ونساء متروكين في مواجهة الموت، ولم يوجه للسجن إلا من كان له اعتبار أو معروف. وقد تم فتح محكمة بدار فرج قضاتها ومحاموها فرنسيون، وكانت أحكامها كلها بالإعدام. يوم الخميس 49 شخصا قتلوا في بسيط فاس قرب القنطرة الطويلة رميا بالرصاص، وقد تقدم منهم ضابط فرنسي بعد القتل حيث أفرغ في رأس كل قتيل طلقة قائلا هذا فابورة. كما حشر الناس لاستقبال اليوطي الذي كان محددا له في الساعة 1 حتى لا تقام صلاة الجمعة، لكنه لم يدخل إلا في الساعة 5. وبعدما استقر في إقامته استدعى قنصل إنجلترا وقال له بأنه تحقق من سوء تصرف العسكر الفرنسي في الأحكام القاسية التي ارتكبها وسوء الإدارة، فأمر برفع الأحكام العرفية وإلغاء الذعيرة على أهل فاس، والسمح لحماية الإنجليز بحمل السلاح، ووجه الدعوة للعلماء والقضاة ووعدهم بأن فرنسا ستعرف لهم فضلهم وترفع أجرهم. لقد كانت هذه الأيام الدامية التي خلفت حوالي 600 قتيلة من المغاربة من الأسباب التي جعلت اليوطي يحول العاصمة للرباط ويطلق سياسة التهدئة بدل الغزو، مدعيا أنه ممثل السلطان وأن فرنسا جاءت لتحديث البلاد، لكن بطبيعة الحال لصالحها، مما جعل جرائمها تتكرر باستمرار. وأنتم مشاهدينا، ما الذي تعرفونه عن أيام فاس الدامية؟ شاركونا آراءكم على قناة الأصليين، وإلى حكاية أخرى، إلى اللقاء.